تكلم وش جرى من يا ليت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل. تكلم وش جرى مني سيف الهم تراه ستل، سيف الهم تراه ستل. جفا الأصحاب يقتلني تقتلني تراه سهل. تكلم وش جرى مني سيف الهم تراه ستل، سيف الهم تراه ستل. يا ليت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل. تكلم وش جرى مني سيف الهم تراه ستل، سيف الهم تراه ستل. جفا الأصحاب يقتلني تقتلني تراه سهل. تكلم وش جرى مني اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل. تكلم وش جرى مني سيف الهم تراه ستل، سيف الهم تراه ستل. جفا الأصحاب يقتلني تقتلني تراه سهل. تكلم وش جرى مني سيف الهم تراه ستل، سيف الهم تراه ستل. يا ليت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل. تكلم وش جرى مني سيف الهم تراه ستل، سيف الهم تراه ستل. جفا الأصحاب يقتلني تقتلني تراه سهل. تكلم وش جرى مني ليت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل. تكلم وش جرى